سر بنا نحو العلا والمجد إنا أمة العلم وسل إن شئت عنا. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم بإذن الله هنتعلم بالتفصيل طريقة عمل السلسلة. هي عقدة البداية، شايفين هانا بتحرك بسهولة بهذا الشكل. هليت ايش بدي اعمل؟ بدي ادخل هذا الحبل جوات، لما اعمل الحلقة جوات هذه الدائرة، هذه نحن ندخل كل اشي داخل هذه الحلقة. تمام، يلا بسم الله نبدأ. بنلف بهذا الشكل، شايفين بهذا الشكل، وبنبرمها هيك او بنلفها السنارة بهذا الشكل وبندخل. هلقيت شايفين هذا الخطاف، هذا الخطاف هو اللي بحشر الحبل او الخيط عندي داخل السنارة، وبالتالي بسهولة بدخل هيك وبدخلها جاء داخل الحلقة اللي انا حكيت عنها بهذا الشكل. بهدوء انا بعمل عشان المبتدئين مش للمحترفين هذا الفيديو. تمام، هلقيت كمان مرة هي انا هيك عملت سلسلة. هلقيت لو قلت لك سلسلة واحدة هي سلسلة واحدة. هلقيت كمان مرة، شايفين اول ما هي ما بعمل هيك وبدخل هيك بتصعب على حالي، بدخل هيك وبلفها وبلف السنارة. لما اخد الخيط بالخطاف بلفها هيك عشان يحشر الحبل او الخيط داخل الخطاف تبع السنارة، وبأسحب بهدوء هيك وبأدخل الخطاف هذه داخل هاي الحلقة او السلسلة الثانية. هاي السلسلة الثانية كمان مرة، هاي بشويش بمسك انا وانا بشتغل زي ما حكيتنا في الحلقة الاولى او في الحلقات السابقة، اني بمسك الخيط. اهم شيء من هذا الحركة اني انا بضغط على الخيط من هان بسهل لي دخول الخيط داخل الحلقة هاي. تمام، بالتالي هيك باخد وبلف وبدخل في هذا المكان وبسحب. كمان مرة بروح بهذا الشكل، بروح اخد من هان وبلف الخيط وبسحب داخل الحلقة. هليت بمسك بالخط اول اشي بالاصبعين هدول، بمسك الخيط، ايدي هذه بتاخد خيط تحطه داخل الخطاف وبتسحبه، وهذه بتشتغل. لازم هذه تشتغل، هذه تشتغل، واسحب بهذا الشكل. لف تاني، هي واحد، احشر الخيط في الخطاف. تاني حاجة ايدي هذه تشتغل، اصبعيني تسحب الخيط. 3 و4 تسحب الخيط داخل الحلقة. هذا هو عبارة عن السلاسل. هليت تمام. تعالوا نعد الحلقات او السلاسل. كم سلسلة في هذا اللي عملناهم؟ شايفين هنا هذه وهذه اللي عاملة زي السنبلة، هذه وهذه، هي هذه وهذه، هي 1 2، هذه 1 2، هي 2، هي 1 3، هذه وهذه 4، هذه وهذه 5. بالتالي هيك بتعدي 5 بتمسكيها، 6 بتعدي، 7 8 بهذا الشكل. هي 8 سلاسل. تمام، هلقيت كل حلقة أو كل سلسلة عبارة عندي هذه حلقة، هذه خلفية وحلقة أمامية، حلقة خلفية وحلقة أمامية زي ما هي الصورة واضحة جدا. لو لفينا بهذا الشكل هنلاقي بس واحدة، وبالتالي لو بدنا نعد من الخلف بنعد من هنا. هي 1 2 3 4 5 6 7، وهذه الثامنة آخر واحدة اللي فيها هي الثامنة. تمام، هيك احنا فهمنا السلاسل. تم ان يكون واضح. ضرب ايدك كل شوية اعملي نفس ما عملت في السلاسل. ان شاء الله بنشوفكم في الدرس الثاني. السلام عليكم ورحمة الله.